اهلا وسهلا، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، تمام الصحة والعافية وانتم كتشاهدوا في هذا الفيديو. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. فيديو جديد، كنتمنى انه نلقاكم بصحتكم مع وليداتكم ان شاء الله يا ربي، على بركة الله. بسم الله. الا كنتي اول مرة كتشوفيني، عافاكم البنات، محتاجه نكمل شروط ديال اليوتيوب، تابوناي معايا وكملي معايا la vidéo، اكيد غادي تعجبك. فيديو هنا شاركته معكم، كان واحد النهار الجمعة كنا مشينا عند ماما وصورت معكم صراحة واحد الكسكسو ديال ماما كيجي زوين بلا لحم. المهم مع الاسف تمسحوا لي شي مقاطع، ولكن المهم راه باقي. هنا بغيت نشارك معكم واحد ال produit اللي زوين كديروا ماما هكا الغسالة ديال الاواني باش كيخرج ليها الماء مزيان. شوفوا البنات، بالنسبة للبنات اللي عندهم غسالة ديال الاواني، اكيد غادي نشارك معكم ان شاء الله في هذه القناة التفاصيل بزاف، لانه بزاف ديال البنات كيسولوا. كنتفرج في des vidéos ديال البنات كنلقاهم كيسولوا على شي حوايج اللي كيكونوا بساطين وما كيمكنليش نجاوبهم في وسط التعاليق ديال الناس اخرين. فداك الشيء علاش قررت ان شاء الله غنشارك معكم بزاف ديال المعلومات اللي كيكونوا صراحة بساطين، ولكن اللي ما عندهاش la machine كتبغي تعرفهم. هنا واحد الحاجة اللي مهمة مهمة واللي هي ال produit. كيف ما بتكون الاله ديال الماعن ديالك، كيف ما بيكون النوع ديالها، la marque ولا الثمن ولا الحجم او لا كيف ما بغات تكون، المهم هو داك ال produit باش كتغسليها كيختلف بزاف. كي كنقولوا المثل المغربي المشهور، عند رخصو كتخلي نصو. فعلا ماما جربت بزاف ديال البرودويات من متوفرين زعما عندك هكا في الاسواق التجارية، ولكن منين جربت واحد la marque راني صورتها لكم، غادي نوريها لكم. عرفتو كترد الماعن كيشعلوا الشعيل كيف كنقولوا، عرفتي راه غير داك l'effet باش انا جبت هذيك البواطه الريحة ديالو عاطيه مجهده، يعني ال produit زوين بزاف. غادي نصور لكم التصويره ديالو، السمية ديالو، باش هكا الا كنتم مهتمين خذوه. حتى اللي ما عندهاش آلة هكا الاواني راه كيصلح بزاف ديال الحوايج. مثلا التقشرات ديال وليداتنا راكم عارفين ملي كيكونوا كيمشيو هكا بالحفا، كيمشيو اللي عندها la cour بحالي des fois كنلقاهم طالعين ليا السطح وسالتين صنادرهم، كيبقى التقاشر مطبعين، ما تخلي ما ديري لهم، كديري لهم هذاك ال produit ديال الماعن غير واخا كديريه في الماء السخون. كيليق اعزكم الله المراحيض، كيردهم كيشعلوا شعيل بحال جدادين، يعني كديريه كتكبي فيه الماء الطايب، كتخليه مرقد وكتحكيه. عرفتي عنده بزاف ديال الاستعمالات كيف قلت لكم، خص غير يكون ال produit مزيان وصافي. وهنا بطبيعة الحال غادي ندوزي باش ندير واحد السيقه لماما، راكم عارفين جايبه ولادي ما يبقاو تيمشيو من هنا لهنا ويطلعوا في الفراش. اللهم غادي ندير هكا واحد الجفيفه كديرها ماما غير بداك ال produit ديال داك الصابون ديال اليدين هذاك، هو باش كتسيق الدار صراحة كيخلي واحد الريحة زوينة، عرفتو راه كتبقى الريحة ديالو زوينة بزاف وكيخلي لك الريحة زوينة في الدار. صافي غادي ندوز هكا واحد الجفيفه خفيفة ظريفة غير هكا الماء غادي ندوز بها كنمشي به ونجي باش تنقى الدار، وغادي ندوز هكا جفيف باش كيف قلت لكم غير الدراري بغاو يمشيو حفيانين وهذا. صافي هكا دزت جمعت الدار ما شاء الله كلها مجموعة. غير المهم ولادي من دخلوا هاد الملايه راه غير ديالتنا حنا اللي جبناها معنا وحطيناها هنا، ولادي راه خليتهم في البيت الاخر حتى وكان دوز هكا واحد الجفيفه. عرفتو راه قطعت بزاف ديال المقاطع هنايا في هاد la vidéo، انا كنسيق من هنا هما كيدوزوا ليا من هنا من هنا، الله يحفظهم يا ربي ويحفظ لكم وليداتكم، هادو هما الدراري الصغار. صافي البنات كمل لكم على هذاك ال produit ديال الماعن. ممكن ايضا نستعملوه مثلا كديري سطيل اولا نص ديال السطل فيه الماء سخون غليان، ماشي غير سخون يكون غليان، وكتلوحي فيه هذيك الكبسولة. مثلا عندك الارض ديال الدار ديال الدروج مثلا شي بلاصة شحال هادي داز ما سيقتيها كنتي مريضه ولا، كتكبيه كتخليه مرقد غير واحد شوية، غير هكا واحد 15 ديال الدقائق، غير على بيد ما هكا ما دوزتي ودوزي هكا بالشيتا وجفافه، عرفتو كترجع الارض كتشعل. يعني هادو ما بين les astuces اللي ممكن اننا نستعملوهم هكا في التنظيف هما هادوك ال capsules. ماشي ضروري حتى تكون عندك الماكينة ديال الماعن، انا راه ملي كنجي مرة كتعطيني ماما هكا واحد الكمية، المهم كتعطيني هكا واحد الكمية في واحد البلاستيكه كنديها معايا للدار كنستعملها مثلا لافابو اعزكم الله، ديال لافابو او لا ديال حوض شنو تيقولوا ليه ديال الماعن، لافابو فين كنغسلوا الماعن هذاك حتى هو كنكب فيه شوية ديال عرفتو كيرد ال inox كيشعل كينقي صراحة واحد التنظيف عنده واعر، غير هو مجهد ريحته مجهده بزاف. كنديرو هكا في الماء السخون ان شاء الله شنو نشاركو معكم، تسيقي به ديري به بزاف ديال الحوايج. شوفوا غير الماعن وكيفاش كيردهم كيعقمهم كيردهم بحال جداد. الكيسان عند ماما ديما الكيسان بحال يلاه شاريهم جداد، المعالق البرارد اي حاجة عندها ديال الماعن بحال جاية من عند مول الماعن. صافي هنايا سيقت غادي نخرج حتى لباب الدار. هنا راه كنت غادي نرش باب الدار، قالت لي ماما لا غير خلي راه نقي، كانت يلاه هي مسيقاه. صافي دوزت هكا واحد الجفيفه كملت غادي نشف غير الارض. هاد الفكرة هادي شفتو، واخا ما يكونش عندك هذاك الجفاف اللي هي راه كان عندها ماما الجفاف ديالها وخديتو ليها انا عندي، قلت لها عطية ليا هكا، لقات قلت لها ديرها الطريقة هادي زوينة بزاف كديرها، انها واخا ما يكون زعما ما تكونش عندك هذاك الجفاف، غير خدي هاد الجفاف كيتباع بشي 13 درهم على ما كنظن، والله ما عرفت الثمن ديالو بالضبط. كديريه في الجفاف هكا وكتبقاي كتمسحي به كينشف، هادو هما الجفافات اللي كينشفوا. صافي هنايا حيدت هذيك السورفيتا ولبست بيجامتي باش هكا ندخل الكوزينة، راكم عارفين الكوزينة كيكون فيها التكرفيس، ما بغيتش حوايجي يتكرفسوا ليا. هنا كنا صورنا كسكسو، صورت les détails، هنا دايرين السميده ودايرين كسكسو، فهمتوا؟ حيتاش انا ولادي ما تياكلوش كسكسو، حتى انا تيضرني، تنبغي غير السميده، السميده ديال الفار. ولكني مع الاسف فاش كاينين شي مقاطع لقيتهم هنا ما تصوروش ليا malheureusement. ان شاء الله شي مرة اخرى نعاود نمشي نشارك معكم واحد الكسكسو كديروا ماما زوين بلا لحم، كيجي واعر بواحد الطريقة ساهله سهلة. صافي هنايا غادي ندوز، انا عزيز عليا كسكسو نعمرو بالماء، فهمتوا؟ السميده نعمرها بالماء مزيان مزيان، وغادي ندوز نفتل بالطراب. الفكرة اللي كانت عجبتكم حتى نتوما يا ولقات اقبال، هذه ما بقاش كتخطاني من نهار جربتها، ما بقاتش كتخطاني اكثر من عام هادي ولا عام ونص وانا كنستعملها، كثر شحال هادي، والحمد لله كيتفتل ليا مزيان مزيان. هكا كتدخل مع الماء، كيدخل مع الزيت، كتدخل مع الملحة، يعني شفتو هكا كتجبدها من الداخل وكتدورها. لقات صراحة استحسان من عند البنات اللي قالوها ليا. صافي كانت فكرة وحبيت انني بارطاجيها معكم. وبالنسبة للماكينه ديال الماعن كيف ما شفتوا معايا، حنا عمرناها مع الصباح بالمعينات ديال الفطور وشي حاجة بقات من البارح عمرناها، ما كتخدمهاش ماما حتى كتعمر كاملة، باش هكا تكون كتعمر وكتسد عليها وكتخليها تغسل المعينات ديالها. صافي ما غادي نردوها حتى من مورا الغدا، غير جمعنا دوك الماعن كاملين حطيناهم فيها. صراحة كطرف لك الماعن، مثلا ما غاديش تغسليهم دابا كتجمعيهم كاملين كديرهم في هذيك la machine وكتجمعي غير فوق ال potager هكا شي حاجة اللي ما غاديش تدخل الماكينة كتغسليها وكتحطيها. صافي كيولي عندك ال potager كله نقي وكله مجموع. حتى غادي نتغداو ان شاء الله، منا غادي نجمعوا مع دوك المعالق، الكيسان ديال اللبن، الزليفات ديال البلول، كلشي غادي نجمعوه، القدرة ديال كسكسو كلشي غادي نجمعوه من مور الغدا. هي هذيك غادي نحطوها، غادي تشارك معكم ماما كيفاش غادي تخدمها، وغادي تتخدميها كدوزي غير جفيف وكتمسحي فوق ال potager وها انت تهنيتي. صراحة كتعاون بزاف الماكينة، الله يسهل على كل وحده كتمنى انها دير هذه الماكينة، لانه فعلا ما بين الحوايج المهمين كاينه ماكينة ديال الصابون تكون اوتوماتيك، والماكينه ديال الماعن، و l'aspirateur والعجانه، هادو من الاساسيات ديال البيت. اللي كتجهز دارها وباغا شي حاجة تبدا بهاد الحوايج المهمين، الحاجة اللي كتعاونك. الماكينة راه بحال شي حد اللي كيصبن لك، كتمشي كديري bouton ها هما الحوايج كاملين تصبنوا. الماعن كذلك حتى هما كديري bouton ها هما كلهم تغسلوا وتنقاو. l'aspirateur كتهني من ديك الغبرة وسوس ونفض، كتجمع لك الغبرة كلها، هي كتحافظي على صحتك. لانه vraiment الناس اللي خداو l'aspirateur كلهم تيقول لك بانه لقاو الراحة على صحتهم، كعرفتوا الامراض الحساسية وكل شيء مريض الله يلطف وصافي. هكا كتهني صراحة. والعجانه من طبيعة الحال هذيك راه خاصها تكون صديقتك في الكوزينة ولا اختك في الكوزينة، حيت هي اللي كتعجن ليك. وراكم عارفين البيوت المغربية ضروري من الخبز، ما يمكنش شي نهار تقول لي شي وحده انا اليوم ما بغيتش ندير الخبز غنتغدى بشي حاجة. ممكن ديري مثلا في الغداء الاكلة د الروز، تقولي غادي دير ديك الكبسه المغربية، دابا راه ولات بحال المغرب ولاو كلشي المغاربة كيديروها. ولكن اكيد كاسكروت غادي تبغي تحتاجي مسيمنات، غتحتاجي الكرص، غتحتاجي الخبز، غتحتاجيه في العشاء، غتحتاجيه في الفطور، يعني ما تقوليش ليا شي نهار غيدوز عندنا بلا خبز. فالعجانه ما بين الحويجات المهمين عندنا في الدار وصافي. ايوا هنايا اختكم غادي ترد الفوره. دابا هنا كنديروا فورة ديال السميده، وفوره ملي كنبغيوها ترتاح السميده كندير كسكسو، فهمتوا؟ كاينه ماما وبابا وخالي كياكلوا كسكسو. صافي هكا غادي نرد السميده ديالنا تفور، ولقيتها فاش غادي تفور هي كسكسوها هو كيرتاح. وهكا غادي نبداو حتى وكان غادي نكمل الفورات ديالو كاملين بالطريقة العادية. وكديري جوج تو راه هو كسكسو فين محطوط. هنا غنردو يفور وغادي ندوز باش نقضي حاجة اخرى. هنايا غادي ندوز باش نوريكم الماعن. هنايا هذا هو فيري، هو عرفتو هذا بلاتينيوم واعر plus، هو احسن من الاخر. كاين فيري الاخر وكاين هذا. خذوا هذا الا بغيتو النقاوه، بغيتو الماعن ديالكم يخرجوا كيشعلوا، بغيتوهم يتنظفوا مزيان، بغيتو تحصلوا على ديك النتيجة ديال اللمعان ديال ال brillance، كيف ما بغات تكون la machine ديالك، واخا تكون ارخص ماكينة ديال الماعن خذي لها هاد فيري. هذا راه كلهم تيمشيو بنفس ال système، الماء كيدوروه وداكشي، ولكن المنتوج اللي كديري فيها ولا المسحوق ولا ال produit، كيف كل واحد كيفاش شنو كيقول ليه. هذا بزاف هاد Platinium Plus، راه كاين بلاتينيوم العادي وكاين هذا ال plus، هذا مجهد فيه تركيبه مجهده، كيخرج الماعن واعرين واعرين البنات، غير جربوه اكيد ما غاديش تندموا. كيف ما شفتوا فيه دوك الدويويرات بثلاثه، وحده ديال الريحة، وحده ديال التلميع، وحده ما عرفتاش ديالاش. المهم حيتاش ما قارياش مزيان فهمتوا، ما متعمقاش فيه حدو. قالت لي ماما راه هذا جرباتو لقاتو كيخرج الماعن مزيان مزيان، هي غير كتجرب وكتشوف. خدات شحال من واحد بزاف ديال الانواع ولقات بانه هذا هو احسن واحد، وفعلا هو احسن واحد. ها هو يا كتشدو ماما كديرو في هكا في هاد البواطه هادي باش كتخلي هذيك الميكا كترميها ما كتبقاش تحتاجها، كتهنى منها كما تبقاش دير ليها الروينه. كديروا هكا في هاد البواطات. هنايا غادي نوريكم الشكل ديالها كيفاش كتجي. المهم هي الماء بارد راه ما كيليق ليهاش. بالنسبة للبنات اللي بغا ياخذوا الفكرة ديال يقولوا زعما غادي نديروها غير في الماء، ما كدوبش ما كدير حتى شي حاجة في الماء بارد. ها هي كيف ما كتشوفوا راه زعما وحده كافيه باش انها توصل لك الماعن كاملين. عرفتوا شحال ديال الماعن، يعني الا بغيتي ديرها انت في التسياق راه وحده تكفيك للدار كلها، هي واخا تكون كبيرة. هنا كاين بحال التيد، شفتوا هنا كاين بحال الشكل ديال التيد هكا من التحت، هكا كاتبين فيها كمعلومات. مهم. وهنا كاينه وحده كيف قلت لكم، وحده ديال كتلمع، وحده كتلقى الريحة، وحده ما عرفتش واش كتعقم ولا ما نعرفش شنو كدير. المهم ثلاثة هما كل وحده وشنو كدير. صافي كديرها في البلاصة ديالها وصافي. وهنا غادي نخليها هي غادي تخدمها لانه انا ما كنعرفش نخدمها. هنا هاد البلاصة اللي كنت غنحل لكم فين كدير داك الملمع. صافي فاش قالت لي ماما قالت لي غير هذيك راه كافيه، ما بقاتش كاع كدير داك الملمع. كيتباع واحد القريعه هكا كتكبي بحال شكل ديال جافيل كديريه كيخرجوا لك زعما الماعن كيبريو. هاد فيري بوحدو كافي ووافي باش انه يدير لك كلشي. شوفوا ما شاء الله شحال عامرة الماكينة، راه الماعن قلت لكم كاينه شي حاجة من البارح، كاينين ديال الفطور وديال الغدا. صافي هنايا ما غنسدها حتى نتاكد غير هكا واش كدور الماكينة وصافي، لا تمشي تخسر الله يحضر سلامه، لانه هادو هما الاسباب اللي كيخليو الماكينة تخسر. هو الناس كيبقاو يعمروا كينساو، كاين شي نهار كينسى بنادم انه يدور هذيك الفرفاره ويشوفها واش كدور. الا كانت ما كدورش خصك تعاودي تقادي الماعن فيهم قادين باش تدور على خاطرها هي وصافي. صافي هنايا غادي نعمرها كلها بالماء. ملي كتعتذر على هذا المنظر راكم عارفين المعينات فيهم كسكسو فيهم روينه، هادشي اللي كاين. ولكن كيخرجوا كيشعلوا والله البنات، عرفتي كيخرجوا بحال جدادين يلاه جايباهم، surtout انها في هذاك système تاع انك كتنشفهم، عرفتوا كيخرجوا تماما بحال جايباهم من عند السيد اللي كيبيع الماعن. وصافي هادشي اللي كاين بالنسبة للفيديو ديال اليوم، كنتمنى انه يكون الاعجاب ديالكم، تكونوا استفدتوا معايا. ما تنساونيش ب les likes وبالتعليق ديالكم الزوينة. ما كنتوش ابونين معايا تابوناو معايا. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم، مرحبا بكم كاملين. الى فيديو جاي ان شاء الله. خليت لكم راحة البال، سلامه.